وصلني produit جديد من ياس ستايل غادي نكتشفو معاكم. Alors البنات، خصني ضروري ضروري كل ما تصلني شي حاجة ندير بها فيديو ونصيفط لهم، sinon ما غاديش غيحيدوني من داك ال programme d'influenceuse وكذا. المهم، هاد المرة هذا produit كبير اختي. البنات، الا كنتو باغيين نوريكم كيفاش تسجلوا تما وكيفاش توصلوا ب produit gratuitement وكذا، قولوا لي ندير لكم فيديو. Alors ها هو ال produit ديالنا، bien sûr جاي من كوريا. قال لك اسيدي هادشي كتب ب l'anglais، ربي نتلاقى شي حاجة بالفرنسي، هادشي غير بالشينوا و l'anglais. هاد la lotion tonique pour les peaux sensibles كتكالمي الوجه، surtout انا عندي الوجه فيه الحبوب وداكشي، des fois كيكون irrité. المهم الوجه فيه الحب، يعني وجه فيه irrité، donc مزيانه ليا. غادي نتيستيها، انا غادي نحل ونشوف كي دايرة لداخل، نوريها لكم. انا ما غاديش نستعملهم دابا كما قلت لكم، خصني ضروري اي حاجة نتوصل بها ندير معاها فيديو. تبارك الله كبير، شوفوا شحال فيه ديال ال ml، 250 ml فيه، زوين. Bien sûr حتى هذا غير نكمل ندير به وتشو ولا عطاني النتيجه، ايا كانت النتيجة نتقاسم معكم البنات. ها هو سميتو Mugwort Super Calming، نصوروا لكم بالكاميرا اللورانيه البنات. ها هو كيفاش داير البنات. Voilà البنات، الا كنتو باغيين نوريكم كيفاش تسجلوا فيها ستايل وكيفاش توصلوا بهكا ب les produits gratuitement، قولوا لي نوريكم. وما تنساوش code promo ديالي، enfin code promo، ال code de parrainage ديالي، comme ça تربحوا نتوما نقيطات من تسجلوا فيه وانا نربح النقيطات. فرح جوي 49. Voilà، تهلاو.